في بداية اساسنز كريد 2 ماريو بياخد إيزيو عشان يوريه مقر الاساسنز اللي موجود تحت فيلا اوديتوري، وهناك بتشوف تماثيل المفروض انهم لأهم 7 شخصيات مرت على تاريخ الاساسنز. والنهارده هنتكلم بالتفصيل شوية عن مين هم ال7 دول وليه مكانتهم عالية وسط جماعة الاساسنز. بس ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب. يلا نبدأ. Tell me how it ended with Borgia. Did Rodrigo beg forgiveness? Make excuses? Promise power in return? No, none of those things. Interesting. I'm surprised he remained so composed. I let him leave. يا عم انت مبرشم ولا في ايه؟ مبدئيا احنا هنرتبهم من الأقدم للأحدث، وأقدم واحد هو داريوس. داريوس يعتبر هو أول أساسن في التاريخ، هو اللي خلص على الملك زيركسيس عشان دي تبقى أول عملية في تاريخ الجماعة. داريوس كان أحد أتباع الملك وكان فرد من أفراد الجيش الفارسي، ولكن بعد ما داريوس شاف ظلم الملك للناس قرر إن هو يخلص عليه. بعدها داريوس بيهرب على اليونان، وهناك بيقابل كاساندرا زي ما شفنا في أساسنز كريد أوديسي في إضافة هيدن بليد. داريوس بيعرف إن في جماعة اسمهم قدماء، وده اسم التمبلرز وقتها، كان شغال معاهم الملك زيركسيس ويمشي حسب أوامره، فبيقرر إن هو يحارب الجماعة دي في كل بلد يروح. بعد ما قضى عليهم في بلاد فارس واليونان بيقرر إن هو يروح على مصر عشان يكمل رحلته. تاني أقدم اسم معانا هي التاني كانت عضو في جماعة اسمهم بابليون براذرهود، تقريبا ده أول تفرع من الأساسنز. الجماعة دي بيوصل لهم إن الإسكندر الأكبر بيشتغل مع التمبلرز وبيستخدم صولجان عدن، واحد شبه اللي كان مع كاساندرا. ده بيدي قوة كبيرة للشخص اللي بيستخدمه وبيخليه يعيش للأبد، وده اللي بالمناسبة بيفسر ظهور كاساندرا في حقب زمنية مختلفة. اللي ما يعرفش يعني إن هي ظهرت في مهمات العالم الحاضر وفي نهاية أوديسي، كمان ظهرت في أساسنز كريد فالهالا. المهم يعني بعد محاولات كتير التاني بتنجح أخيرا إنها تخلص على الإسكندر الأكبر. بعد كده بيجي ويو لأساسن الصيني. ويو هو بطل جزء أساسن كريد القادم، وزي ما بنشوف في الإعلان إن هو بيقابل كاساندرا اللي بتساعده في إن هو يتخلص من الإمبراطور الصيني هوانج، مؤسس الإمبراطورية الصينية اللي كان طبعا شغال مع التمبلر. المهم إن احنا هنقدر نعرف تفاصيل أكتر عن قصة ويو بعد نزول اللعبة بتاعته اللي المقرر إنها تكون حصرية للموبايل. رابع أقدم شخصية معانا هي أميونيت، واللي احنا عارفينها باسم آية، بطلة جزء أوريجين. أميونيت تعتبر من نسل كاساندرا وداريوس. بالمناسبة يعني نسيت أقول لك إن كاساندرا اتجوزت ابن داريوس وخلفوا طفل. داريوس خد الطفل ده وراح بيه على مصر، ومن نسل الولد ده بيجي أبطال جزء أوريجينز اللي هم بايك وأميونيت. في جزء أوريجينز بنشوف المأساة اللي عاشوها الاتنين دول لما جماعة التمبلرز بيقتلوا ابنهم خيمو، وبايك بينطلق في رحلة للانتقام. بعدها بايك بيعرف أكتر عن تنظيم القدماء أو التمبلرز، بيقرر يحاربهم ويخلص البشرية منهم. بعد ما بايك وأميونيت بيكتشفوا إن يوليوس قيصر هو قائد تنظيم التمبلرز، بيقرروا إن هم يبعتوا أميونيت في مهمة لاغتياله. بعد نجاح مهمتها بتقرر إن هي تغير اسمها من آية لأميونيت وتسخر حياتها للحرب ضد تنظيم القدماء أو التمبلرز في كل أنحاء العالم. أميونيت وبايك بيأسسوا مع بعض جماعة الهيدن وانز بهدف مساعدتهم في الحرب ضد التمبلرز، واللي بعدين بيتحول اسمهم من جماعة الهيدن وانز لجماعة الأساسن. وبكده يكون بايك هو المؤسس الفعلي لجماعة الأساسنز. بس لو تلاحظ إن في تمثال لأميونيت ومفيش تمثال لبايك، رغم إن هو بطل القصة وهو صاحب الفضل الأكبر في تأسيس الجماعة. والسبب إن مفيش تمثال لبايك وسطهم هو إنه قرر ينسب كل الفضل لأميونيت، وإنه فضل إن هو يشتغل في الظل، وبسبب ده اسم بايك اتمسح تماما من سجلات الأساسنز لحد ما بتيجي ليلى تكتشف قصة بايك ودوره المهم في تاريخ الجماعة. بعد كده معانا شخصية ليونيس. للأسف مفيش معلومات كتير عن الشخصية دي. أهم حاجة مكتوب عنه إنه اغتال الإمبراطور الروماني كاليجولا. سادس أقدم شخصية معانا هو الطائر باللحم. طبعا مش محتاج اتكلم كتير عن الطائر، بس انا عملت فيديو قبل كده بيشرح قصته بالتفصيل، هسيب لك اللينك فوق. اخر شخصية معانا هو كولان جار. كولان جار يعتبر هو واحد من تلاميذ الطائر، عاش في الفترة بتاعة امبراطورية المغول وكان احد اتباع جنكيز خان. بعدها لسبب ما بيقرر ان هو ينقلب عليه ويسيبه يهرب، وفي رحلته بيقابل الطائر اللي بيقدر ان هو يقنعه ينضم للاساسنز ويواجهوا جنكيز خان مع بعض، وفي النهاية بينجحوا في التخلص من جنكيز خان. بالمناسبة في كوميكس معمولة للقصة دي، لو حابين اشرحها بالتفصيل يا ريت تعرفوني في الكومنتات. وبس كده، دول اهم 7 شخصيات في تاريخ الاساسنز واللي اتخلدت ذكراهم بالتماثيل الموجودة في فيلا اوديتوري. ما تنساش تعمل لايك سبسكرايب وتقول لي رايك في الكومنت، وشكرا.